عسلامتكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بالف خير، ان شاء الله رمضانكم مبروك الناس الكل وأمة محمد اجمعين. بعد غيبة طويلة باش نشارك معاكم في طاولة رمضان، شهر رمضان الفضيل. اول ما بديت باش نعمل المصلي. عندنا كعبات حوت، وحطيت قطعت بطاطا وبصل وطماطم، وحطيت في الصحفة حوارات مع تابل وكروية وشوي كركم شوي ملح. وصبيت شوي زيت. خلطهم في بعضهم هكاكا كما تشوفوا، وزدت عصرت عليهم شوية ليمون. زدت شوي فلفل زينة شوي كان على تبديل الكولير شوي. ومن بعد لك صبيت عليهم شوية ماء سخون دافي، معناه مش فاتر شوي. ومن بعد ليك حطيت البطاطا في وسط الخليط هذاك، وخرجت البطاطا وحطيتها في الطبق كما تشوفوا هكاكا. زدت حطيت قطعة أنا راس بصل صغير حتى هو حطيته، وحطيت الطماطم. زدت صبيت هذاك اللي خلطته هذاك أكل الحوارات الكل خلطت وخليت منها شوي، بعد ليك نصبهم في الاخر. كملت حطيته وصبيته ما كنت شوي اللي قعدوا تويكا. زدت عملت شويه كركم وشوي فلفل زينه وشوي ملح باش فوحت بيه الكعبات القاروص. زدت سنينه ثوم وشوية معدنوس وشوية من كعبة الليمون هذاك، عملتهم في وسط كعبة القاروص. وهذوك قرنين فلفل معناها باش نعملهم، ما حطيتهمش في الأول، حطيتهم من بعد ليك. تويكا نتعدوا للشوربة كما تشوفوا. حطيت راس بصل صغير وخليته يتقلى شوي في الزيت، حطيت شوية كركم وشوية تابل وكروية. شوية ملح. وكملت صبيت الطماطم كما تشوفوا. عملتها شوربة متاع هيك لسان عصفور، عملت شوربة الشعير خاطر شوربة الشعير في عندي في اللي ما يحبهاش معناها، هذاك علاش عملت شوربة لسان عصفور. زدت شوية فلفل زينة، فلفل الأحمر هذاك، ومن بعد لك حطيت شوية كلافس كما تشوف. وكملت صبيت لها مرقتها بالماء، وبعد لك تعديت باش نعمل سلطة مباوخة. قطعت سفناريا وبطاطا وجلبانة وحطيتها مبوخ فيها على المقفول، وهذاك متاع الكعبة البريك. حطيت شوية بصل ذبلتهم، وبعد لك زدت عليهم شوية معدنوس، كملت حليت فيهم من حكة الطن. وزدت شوية كبار وصبيت الفرماج. حطيت شوية كركم وحطيت شوية فلفل أكحل، هذاك هو اللي فوحتها بيه. هذيك سيئة طابت. صبيت شوية زيت وهي ديجا عملت لها شوية ملح هي في الكسكيس. كملت خلطتها وحطيتها على شيرة تويكا للشوربة. حطيت شوية ثوم وشوية كمون خاطر عملتها بالولد بحر، ما عملتهاش باللحم. وتو باش نتعدوا للكعبات الملصوقة هذوك خدمتهم وقتي معناها. وهذاك الخليط بالطبيعة نتاع البريك. صبيت الزيت هذيك، كملت حطيت لها طريف الحوت. عملت كان متاع فطور الليلة يا أخي، جبت بزايد خاطر بالحوت ما نعملهاش متاع نهارين، نعملها كان متاع نهار هذاك هو. وهذه طاولتنا حضرت كما تشوفوا، هذاك المصلي، هذيك سلطة مباوخة، هذيك الشوربة، هذيك كعبة البريك. وشاهية طيبة للناس الكل، وإن شاء الله نتقابلوا في فيديو آخر، وبالسلامة.